بدك مساعدة؟ وانت ثقة بتمرق من هون ما هيك؟ أنا على طول هون. ما في spare. ما فضي جيب. شفتي انك ما بتنتركي لوحدك ولا مرة؟ لوين رايحة؟ اخد service. وين بدك تلاقي service هلا؟ أنا بوصلك حتى لو كنت رايحة لعنده، بس بشرط. ما بروح معك بشروط. ولا أنا بدي هيك. أساساً الحب والشروط ما بيزبطوا مع بعضهم. مين حكى عن الحب هلا؟ طيب عن القهوة، فينا نحكي عن القهوة؟ شو بهالقهوة؟ في وحدة هون قريبة بنشرب فيها اسبريسو. بتشربي اسبريسو؟ شربت قهوة ميرسي. كل ما تهربي كل ما رح ضل لاحق أكثر. بكرة بتزهق بس اتجوز. مش رح تتجوزي. فرجيك فستان العرس؟ آخر همي فستان العرس، وآخر همي الجاتوه والعزايم والحفلة والسيارة والبدلة. أنا مش آخر همي. بلا آخر همك، آخر همك آية. أنت مثلي وخلقتي تتكوني معي. شو بك ليه عم بتكذبي على حالك؟ ما عم بفهم. من أول نهار نحن فهمنا إنه أنت حب حياتي وأنا حب حياتك، وكل شيء تاني ما له معنى. فيكي حاج تشرعيني وروحي تنشرب فنجان قهوة على الرايق الصبح؟ لك يا بنت الناس أنت من شو خيفانة؟ خيفانة يشوفوكي معي ويروحوا يخبروا هيدا اللي اسمه خطيبك؟ أكيد. تخيل لو أنت كنت خطيبي وشفتني مع حدا تاني ما كنت بتزعل؟ لا ما كنت بزعل. لا بدي أزعل، كنت بقتله. لك يا عمي لو كنت مجرم كان بحق لي بمحاكمة عادلة. أنا ما أذيتك هالقد، ليه هالقصاص هيدا؟ لك تركيني دافع عن حالي. بالنهاية أنت بتقرري آية، يا بتكوني إلي يا بتكوني إله. قهوة؟ تفضلي.